السلام عليكم ورحمة الله. معكم الهادي توفيق. سعيد باللقاء ديالكم في أول ريفيو من الإصدارات الرائعة لشركة LG Electronics فيما يخص التلفاز LED 55 EM76، وهو من الإصدارات الرائعة لشركة LG. تعالوا نكتشف جميعا هذا الجهاز. دونك على بركة الله نفتحوا الجهاز ديالنا، تلقاو فيه جهاز تحكم عن بعد وهو من نوع تيليكوموند ماجيك. لي بيل هادو لي فيس اللي خاصين بالسوكل ديال التلفازة. هذا الكابل اللي توصل الجهاز ديالنا بالتيار الكهربائي. كتيب طريقة الاستعمال، وهو متوفر بثلاث لغات: العربية والفرنسية والإنجليزية. كابل لتجميع الخيوط وراء التلفازة. هذا السوكل لتثبيت الجهاز على الأرض. كذلك الجهاز يتوفر على اوبتيك ديجيتال اوت، هذا مخرج ديال الصوت عالي الجودة، تحتاجهم في لي هوم سينما، نحتاجهم في لي باغ دو سون، يعني في دي باف سوبليمونتير لا بغينا نزيدوهم مع التلفازة. هذا سيعطينا صوت عالي الجودة. هذا كونيكسيون ديال الانترنت بار كابل، ونحتاجو للتوصيل الجهاز ديالنا بشبكة الانترنت. هذا البور اليو اس بي، الجهاز ديالنا تيحتوي على جوج ديال لي بور التخزين الذاكره اليو اس بي. لان اي يو اس بي تنبغيو نقراو اما من اليو اس بي الاولاني اللي هو على الجنب، او الثاني تيكون فيه تخزين ديال الصور ولا تخزين ديال الافلام. الجهاز ديالنا تيتوفر على 4 اتش دي ام اي، الاول الثاني الثالث الرابع اللي غنحتاجوهم في لا كونيكسيون ديال مختلف الاجهزه اذا تخدم عاليه الجوده من ناحيه الصوره. هذا لي كونيكسيون كومبونونس تنقدروا نحتاجوه بطبيعة الحال تعطينا صورة عالية الجودة 5. وفي حالة إلا كان عندنا مثلا أجهزة قديمة مثلا دي في دي اللي فيه هاد لي كونيكسيون تنحتاجوهم في التوصيل ديالنا بهذا الجهاز. هذا 5 تعطونا صورة عالية الجودة. في حالة غنستعملوا هي دي في دي عادي فيه 3 ديال الارسية، راه هذا تعطينا الصورة وهاد الجوج تعطيونا الصوت. الجهاز ديالنا تيتوفر كذلك على ريسيبتور انتكري، هذا هو المدخل ديالو باش نحتاجوه للاذاعات الفضائيه، وهذا الكواكسيال تنحتاجوه للاذاعات الارضيه. مدخل اللي توصل الجهاز ديالنا بالتيار الكهربائي. LG ابدعت في المظهر الخارجي لهذا الجهاز. دونك على بركة الله نقوموا بتشغيل الجهاز ديالنا. اول حاجه تنختاروا اللغه اللي بغينا، كاين الجهاز تيتوفر على جميع اللغات. تنختاروا الناحيه اللي فيها حنا لافريك دو نور، وتنختاروا التوقيت وتنديروا اوكي. بعد ذلك تنقوموا بتوضيب الجهاز للاستعمال المنزلي دوميسيل. اوكي. بعد ذلك تنقوموا باختيار اما الانترنت، الجهاز ديالنا تنوصلوه بالانترنت بار كابل او بار ويفي. حنا غنحاولوا نستعملوا الويفي. هنا تنحاولوا ما امكن نديروا سويفون، لانه لاكسبتاسيون ديال لافي جوريديك غالبا تنديروا اوكي. تنوافقوا على جميع الشروط ديال اللي غيستعمل الجهاز، نديرو جاكسبت. هنا في هذه المرحله الجهاز ديالنا الا كنا مبروشينو بعده اجهزه خارجيه بحال الدي في دي او الهوم سينما او بلوراي تيبانو لنا هنا في هذه الناحيه هذه. حنا مبروشينو دابا بلاش دي ام.
إذا في هذه المرحلة تندوزو لغيكلاج دي شين، تنختارو لونتين أو الكابل أو ساتيليت الريسيبتور انتيغري اللي كاين في التلفازة. نقلبو على الإذاعات اللي بغينا. ديك الوقت تعطينا السينيال في حالة إلا بغينا مثلا أي ساتيلايت يعني النايل سات أو الهوتبيرد أو أي حاجة. هنا الجهاز ديالنا تيقلب على القنوات الفضائية. هنا كندوزو للمرحلة الموالية اللي فيها منيو غابيد. هاد المنيو غابيد فيه توضيب الصورة كما بغيناها، فهي مختلف أنواع. مثلا تلقاو موديل كاين فيف، تلقاو ستوندار، تلقاو ايكو، على حسب كل واحد كيبغى الصورة ديال التلفازة. كاين جو وكاين لي زيفي HDR. هنا الفورما ديال الصورة، وهي غالبا ما تتكون 16:9 غالبا، لأن أصلا الشاشة فهي 16:9. هنا مود دو سون، الصوت على حسب نوعية البرنامج، إما ستوندار، إما سينما، إما مسلسل مثلا أو أي حاجة، أو ماتش ديال الكرة سبور، أو موسيقى. هنا خروج الصوت، يعني في حالة الجهاز ديالنا إلا برونشيناه مع هوم سينما أو برونشيناه بلوبتيك أو برونشيناه مع أي مضخم صوت خارجي، هنا تنعلموا بأنه الصوت إما يكون يخرج من التلفازة أو يخرج عن طريق لوبتيك أو أي كونيكسيون، حتى البلوتوث. الصوت اللي بغينا مثلا كان عندنا هوم سينما أو كان عندنا باغ دو سون تيخدم بتقنية البلوتوث، تنستعملو خروج الصوت وتنمونسيونيو اشنا هما لي زاباراي اللي هما غنسمعو الصوت ديالهم. هنا توضيب الساعة، إما أكتيفيوها أو ديزاكتيفيوها، يعني التلفازة ديالنا تقدر تطفى على ساعة أو ساعتين كما تنشوفو حتى 4 ديال السوايع. هنا ريزو كونيكتي سون فيل، اصلا تيخبرنا وإلا كنا مكونيكتين، لكن التلفازة داير لا كونيكسيون باغ فيل يعني بخيط RJ 45 تيعطينا هنا، ولا كان كونيكتي بار ريزو سون فيل تيبان لينا هنا. هنا تو لي بارامتر تندوزو المنيو برينسيبال في المرحلة الموالية إلا بغينا عدة تغييرات في الجهاز. هنا في المرحلة الموالية للإعدادات الرئيسية عندنا الصورة، هي البارامتر ديالها. لأن الصورة ديالنا صورة عالية الجودة فيف، أو حنا تنختارو الصورة اللي بغينا من خلال هاد الجدول. هنا ريغلاج ديال الصوت، هو هذا ريغلاج ديال الصوت بالشكل اللي بغينا حنا، على حسب اللي بغينا أو على حسب الحدث اللي تنتفرجو فيه. هنا توضيب إذاعات الأرضية والإذاعات الفضائية. هنا لا كونيكسيون، هنا ملي تيكون كونيكسيون بار فيل أو بار RJ 45 تيبان لينا هنا، أو ملي تيكون كونيكسيون بغيناه بار ويفي وتيبان لينا هنا. وهنا إلا بغينا نكونيكتيو البرودوي ديالنا مع عدة أجهزة، يعني بليزيور بيريفيري اللي تيخدموا بتقنيات ديال الويفي. هنا لي بارامتر ديال سكرين شار، إلا كنا غادي نبرونشيو لاباري ديالنا مع مثلا GSM أو مع عدة أجهزة اللي تخدم بتقنية البلوتوث. هنا منيو جينيرال تنختارو اللغة اللي بغينا، اللي هي المنطقة اللي فيها حنا، الساعة والشهر، توقيت باش تطفى التلفازة، سيرفيس، هذا السيرفيس اللي عنده علاقة بالذكاء الاصطناعي، جيستيون دي كونت، مود ايكو ابروبو دو سو تيليفزيون، تعطينا معلومات عامة على التلفازة. بارامتر سوبليمونتير تنحتاجو فيهم
هاد الاعدادات في حالة بغيناهم اكتيفيهم او ديزاكتيفيهم. هنا السيكوريتي بغينا نقوموا كنا غادي نقوموا بتشفير الاذاعات الارضيين او الاذاعات الفضائيين الغير مرغوب فيهم بالنسبه للاطفال. هاد لاكسيسيبيليتي تنقصدوا به الناس اللي ذوي الاحتياجات الخاصه اللي ما تيشوفوش، اللي عندهم ضعف في النظر. تقدر نخدم هاد لوبسيون باش في حاله بغيت توظيف الجهاز تساعدني الصوت باش نمر في مختلف مراحل الجهاز. وهذا الجهاز اللي هو 55 AM76 تيتوفر على 5 ديال الخصائص اللي هي مهمه، من بينها تانك AI. والتانك AI المقصود بها هو الذكاء الاصطناعي. IPS ديسبلاي تنقصدوا بها الشاشه، وال 4K اكتيف HDR تنقصدوا به الضوء. DTS فيرتوال اكس تنقصدوا به جوده الصوت. الماجيك روموت جهاز تحكم عن بعد اللي تيخدم بتقنيه بلوتوث. جهاز التحكم عن بعد او تيليكوموند ماجيك هو اخر اصدارات LG من الجيل الجديد، تجمع بين الخفه في الاستعمال، البحث السريع في المحتوى، اضافه للاوامر الصوتيه بجميع اللغات. والجديد في الإصدار 2019-2020 التواصل باللغة العربية. LG Tank AI هذه تكنولوجيا جديدة اللي هي جاتنا في الإضافة الجديدة ديال LG، وهي تقنية الذكاء الاصطناعي للتحكم في محتوى الجهاز والبحث في المحتوى. ولأول مرة أدمجت اللغة العربية، والآن غنقوموا بتجربة للبحث في محتوى يوتيوب. Accéder à l'application YouTube. حالة الطقس مدينة الرباط. معلومات طقس الرباط واحتمال اليوم. الجهاز ديالك كذلك تيتوفر على تقنية ديال 4K IPS، وهي تقنية توفر لنا واحد الصورة ناصعة مفعمة بالحيوية، ألوان كذلك زاهية من أي زاوية، وبجودة الصورة عالية 4K. كما أن الشاشة IPS مقاومة للصدمات بخلاف بعض الشاشات الأخرى. الجهاز ديالنا كذلك تيتوفر على تقنية رائدة من ناحية الصورة اللي هي 4K اكتيف HDR، وهي تقنية صورة عالية الجودة والتي تتوافق مع مختلف الأجهزة الجديدة للألعاب كالDVD بلوراي وبعض تطبيقات الأفلام التي تطرح في نتفليكس وبعض الإذاعات. وال4K اكتيف HDR هي عرض واقعي وطبيعي للألوان على الشاشة، قريبا مما تراه العين البشرية، فالأبيض أكثر بياضا والأسود أكثر سوادا. الجهاز المثالي لمحبي الإكس بوكس والبلاي ستيشن 4. الجهاز ديالنا كذلك متوفر على أحدث التقنيات من ناحية تحسين جودة الصوت، وهو DTS فيرتوال اكس، وهي تقنية لتحسين جودة الصوت مما يحاكي صوت شاشات السينما. والجهاز ديالنا بإمكانياته الرائعة والمتقدمة فهو متوفر في السوق المغربي بأثمنة جد مناسبة. شكرا وفي أمان الله.